كبروها عز الدين. قالوا لي على le geste ديالو ديال البارح ما عندها حتى علاقة مع المسار، على هادشي كنضحك. دابا المشكل ديالنا اما في الهضره، انا واحد المرة في الندوة الصحفية هضرت على شي حاجة باغيين يخرجوا على بلاد اخر. il faut arrêter un peu les polémiques. حنا مصريين بالعكس، بحال اللي قال عز الدين، c'est des exemples لينا، كره اللي جميله، عندهم des grands joueurs، وعز الدين تا هو عارفها و c'est un exemple لينا. اللي دار ماشي على هما اللي كيحترم اي واحد بحال المغاربة كاملين. il faut arrêter cette polémique. وعز الدين ما عنده حتى علاقة في هذا الشيء. كان دار un interview قبل la Coupe d'Afrique justement على l'Égypte، كيفاش كيلعبوا، le style ديالهم، وحنا بالعكس، pour moi c'est un grand respect بالنسبة الفرقة ديال مصر وعلى الشعب المصريين، وان شاء الله يربحوا اليوم بالليل. هادشي اللي بغينا حنا. حنا خوت، حنا غاديين بيناتنا، وعز الدين تا هو عارفه، وهو بالعكس عنده احترام كبير. بالحق على le geste ديال البارح ما عندها حتى علاقة عليهم ويمكن.